يا الله، السلام عليكم شباب. زوج كوشن black molted، الديج اول جهوزيته بعده، يعني لا كبير ولا هاي مخلف، والدجاجة مستواها كلش حلو بالحقيقة، بعد احلى التصوير هواي ظالمها. سعرهن مناسب جدا، سعر الزوج 60,000. مكان بغداد، الحسينية مال الراشدية. الجناية، شوف وجه الدجاجة، الجناية بس يباع على وجه الدجاجة يعرف. سعر الزوج 60,000، مكان بغداد، الحسينية مال الراشدية. الرقم مالته راح اخلي لكم اياه بالوصف. هذا الديج هم كلش حلو، اول جهوزيته، يعني لا كبير ما يلقح ولا هاي. سعر الزوج 60,000، مكان بغداد، الحسينية مال الراشدية. الرقم مالته راح اخلي لكم اياه بالوصف، يحب يشتري الرقم مالته نفسه بواتساب، ما عنده رصيد يتصل علي بالواتساب وبخدمته.